حبيت افرجيكم اليوم سويت سودة، بطاطا مقلية وسلطة وبيواف. اعطوني رايكم. اول شي السلام عليكم، الله يعطيكم العافية. اليوم حبيت افرجيكم سلطة الدجاج تتبيلتها وطبخها شلون. اول شي نحط الملح والثوم والكزبرة، الكزبرة وسبع بهارات، خربطنا، فلفل رش والثوم مدقوق. خلينا نتبلهم ونعيفهم شغلة نص ساعة، بعدين نفرجيكم شلون نقليهم. بعد نص ساعة بنفرجيكم شلون صاروا اختمروا. بعد نص ساعة بنفرجيكم شلون نساوي. والله بعد 10 دقايق والله شوفوا شلون بدي احط الزيت، شلون بدي اقليهم. نشغل الغاز على الواطي. رمت بصل جناح وفلفلة حلوة وفلفلة حدة، وانتو شلون بتحبوا تحطوا كمان بصير. هلا نقليهم. نتركهم شوي ليستووا. هون كمان عبقلي بطاطا جنبهم. طيبة البطاطا المقلية جنب السوداء. بسوي كمان جنبهم بواز وسلطة. اشتركوا بالقناة وعلقولي واعطوني رأيكم بأكلاتي. هلا استوت البطاطا، نسحبها. طيبة بطاطا مقلية مع السوداء، انتو بتحبوها معها؟ اعطوني رأيكم بالتعليقات. والله ما نخلي البصلة تستوي على الأخير ولا الفليفلة، نص قلية هيك يدبلوا بس عشان ما تروح طعمتهم. طلعنا الكتة السوداء. ونحركها شوي تحريكة خفيفة. والله نعيفهم على الواطي وما نغطيهم، نعيفهم مكشوفين. بعد 10 دقايق نفرجيكم شلون صاروا. هلا بلشت تستوي شلون. هلا بدي احط لها دبس البندورة هيك لحسة عشان تعطي حموضة، تطلع نكهة طيبة بتصير. خلت تنزل حموضية بتطلع طيبة. هلا 10 دقايق وحاجتك. بعد 10 دقايق بفرجيكم شلون صارت. هلا بلشوا يستووا، شو شلون صاروا بهالشكل. شوف شلون بي عليهم نتوفة مي، غبتها المي راحت كلياتها. شغلة دقيقتين ونطفي الغاز تحتهم. شوف شلون صاروا بهالشكل. اعطوني رأيكم بالتعليقات واشتركوا بالقناة.